اليوم احنا معكم من le grand marché، le grand marché اللي كاع الناس ولفاتو ثلاثة المرات في الشهر، في العام. في الشهر، في العام. تخيلوا معايا ولا نديرو في الشهر. Alors pour le grand marché. هذه c'est الدورة الثالثه، donc كما كتشوفوا كل مرة كتكون thématique. هذه المرة ال thématique ديال la fin d'année. كاينين بزاف ديال les exposants اللي في هاد la thématique، les parfums، les bijoux، les restaurants. كاين حتى des animations tous les jours، كاينين des animations في العشيه. vous pouvez ramener la famille ديالكم تنشطوا معنا الموسيقى. وكاين واحد العمل الخيري زوين، c'est que غادي يكونوا معنا القافلات ديال التحاق ديال الدم. التبرع بالدم. تعطيو الدم ديالكم وديروا الخير. اليوم جيت le grand marché اللي organisé من طرف نهيلة باربي وكنيزة. جيت اليوم باش ندير un tour ونشط معاهم ونوري الدياماندين في les stories les exposants اللي كاينين. خبيرة تجميل والشعر واخصائيه في الصباغه بالاعشاب الايروبيديه ولا الاعشاب الهنديه. حنا le concept ديالنا هو انه كنستعملوا غير الاعشاب الطبيعية باش نصبغوا الشعر وباش نداويو الشعر. Donc حنا اليوم on est des exposants ان شاء الله في le grand marché. اليوم on est في le grand marché، la troisième édition ديال le grand marché جامعة راس العام. donc beaucoup d'offres très intéressantes. عندكم جميع les bons plans اللي كاينين، حوايج، بخور، les jouets pour enfants، les produits cosmétiques، كل شيء اللي خصكم في هذا راس العام باش ديروا les cadeaux، الهدايات aussi.